السلام عليكم، انا احمد سمير، اهلا بكم في فيديو جديد. النهارده حل العرض ماندي نايت رو، بس قبل ما نبدا عايزك تشترك في القناه لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو. ويلا بينا نبدا في العرض اللي بدا بيه سي ام بانك. دخل لي الحلبه وقال اني كنت فاكر اني عداوتي مع درو ماكنتاير انتهت، لكن الموضوع ما طلعش كده، وهنلعب بعض في ماتش هيل ناسيل. كل اللي حواليا وكل حاجه بتقول لي ان انا ما العبش الماتش ده، لكن انا هلعب الماتش ده علشان ده الطريقه الوحيده اني انهي موضوعي مع درو ماكنتاير، هي ان احنا ننهي عن طريق هيل ناسيل. وقال لي درو ماكنتاير ان انا جاهز للموت في الماتش ده، فاجهز انت كمان لنهايتك. وعداوتهم كل اسبوع بتبقى احسن من التاني مع اللي بيحصل في العروض الاسبوعيه. الاسبوع الجاي درو ماكنتاير هيرجع وهيرد على الكلام اللي قاله سي ام بانك، فمتحمس الماتش بتاعهم اللي هيكون ممتاز، واعتقد انه المفروض يكون هو المين ايفنت في باد بلاد بصراحه. يعني ايا كان اي ماتش موجود في باد بلاد ما اعتقدش انه هيعدي ده، لان ده هيكون هيل ناسيل ونهايه عداوه، فهيكون ماتش نار يعني. بعد كده نروح لي خلف الكواليس. شيماس بيتكلم عن بيت دان، وبيقول ان هو يعني دمر لي حلمي في ان انا اكون بطل القارات، لكن انا هعلمه درس النهارده. رحنا ليه ماتش ما بين شيماس ضد بيت دان، وشفنا اثناء الماتش ان بيت دان ضرب شيماس بعصايه الكريكت، والحكم مش شايف، وقدر بيت دان ان هو يفوز بالماتش. عداوتهم مستمره الاثنين، وممكن تروح لعرض شهري ممكن، لكن ممكن برضه في نفس الوقت بيخلصوها في يعني عرض اسبوعي عادي. فلكن شيماس عامل ماتشات كويسه كده مع بيت دان، وفي تناغم ما بينهم. بعد كده نشوف خلف الكواليس دايمين بريست وريا ريبلي ماشيين، فقابلوا جاي اوسو، بيقول لهم ان انا موجود جنبك النهارده يا دايمين بريست، لو احتجت اي مساعده انا هتدخل واساعدك. بعد كده جالهم جزيفير وودز وبيقول ان احنا كلنا بنكره الجاجمنت داي وهنفوز عليهم النهارده وهناخد منهم القاب التكتيم. وقال لي جاي اوسو انت كويس مع ريا ريبلي، ويا ريا ان ده احسن لك من دومينيك. فشكل في العلاقه ما بين ريا وجاي اوسو يعني هتتطور في الفتره اللي جايه. ممكن نشوف حاجه زي ريا ودومينيك زي كده مثلا، زي ما حصل زمان. بس هنشوف ايه اللي هيحصل يعني في المستقبل. بعد كده نشوف خلف الكواليس زميز بيقول لي برون سترومان انت كنت تقصد ايه الاسبوع اللي فات لما كنت بتقول عليا ان انا مش منافس لبرونسون ريد؟ فبرون سترومان قال له انا كنت اقصد ان عشان تواجه وحش محتاج وحش زيه. هل زميز بيلمح انه هيقلب هيل قريب؟ لان كان في كلام من فتره ان زميز بيحب ان هو يبقى هيل اكتر من بيبي فيس، وكان في كلام ان هو عايز او نفسه ان هو يقلب هيل. فهل ده ممكن يحصل قريب؟ ممكن، لاني يعني نبره صوت زميز وهو بيتكلم مع برون سترومان كانت فيها حته هيل كده، اللي هو انا ازاي يعني ما اقدرش عليه وكده. فممكن زميز يقلب هيل قريب. بعد كده نروح لماتش ما بين ناتاليا ضد زوي ستارك. قدرت في الاخر ناتاليا تفوز في الماتش بتثبيت سريع. بعد كده نشوف خلف الكواليس فين بالر بيروح لريا ريبلي، بيقول لها ان انت ودايمين بريست السبب في ان انا ما كنتش بطل عالم، وانت السبب في كل شيء، انت كنت بتهتم بنفسك بس. فريا ريبلي قالت له انا كنت بعمل او بحاول اعمل كل حاجه اقدر عليها علشان تساعدنا كعيله لما كنا مع بعض، لكن انت بتكذب ومصدق نفسك. لكن هتشوف في باد بلاد ايه اللي هيحصل. ففين بالر قال لها اني عايز اعترف لك بحاجه، انا اللي كنت بروح اقول لدومينيك ميستيريو ان هو يمشي مع ليف مورجان لما انت ما كنتيش موجوده. فشفنا جاي اوسو بيجي وبيقول هو في هنا مشكله. ففين بالر قال له لا مفيش حاجه، ركز بس انت في اللي انت داخل عليه ولقب القارات، وسابهم فين بالر ومشي. ريا ريبلي قالت لجاي اوسو هو عنده حق، لازم تركز في الماتش الجاي علشان تكسب برون بريكر. بدا جاي اوسو ان هو يدخل يدافع عن ريا ريبلي، فزي ما قلت شكل العلاقه ما بينهم هتتطور قريب. وقصه ان فين بالر هو اللي كان بيقول لي دومينيك ميستيريو ان هو يمشي مع ليف مورجان، انا كنت متوقعها ما هي وهي كانت بتحصل، بس هو اعترف بنفسه دلوقتي، ويعني كان هو اللي ورا الموضوع ده كله. بعد كده دخل جاي اوسو ليه الحلبه وقال ان انا هلاعب برون بريكر الاسبوع الجاي على اللقب بتاعه وهاخد اللقب بتاعه منه. فبرون بريكر دخل وقال انا قلت لك يا جاي اوسو قبل كده ان انت تبعد عني، لكن انت ما سمعتش الكلام، و
انا في ال6 شهور اللي فاتوا كنت منافس فردي احسن من اللي انت عملته كمنافس فردي في تاريخك كله. فشفنا برون بريكر بيقول له انا حتى عملت كل ده بدون مساعدة عيلتي، مش زيك انت ولا شيء بدون عيلتك. فجاي اوسو قال له ان انت بقالك هنا 6 شهور بس، لكن انا بقالي 14 سنة، وهنهي تاريخك هنا في ال WWE بسرعة زي ما انتهى في NFL بسرعة برضو. فشفنا بريكر بيضرب جاي اوسو، وبعدها جاي اوسو عمل سبير لبرون بريكر. عداوتهم كويسة. الماتش بتاعهم الاسبوع الجاي على لقب القارات، متحمس جدا الماتش ده اللي هيكون قوي بصراحة. هيعملوا ملحمه ما بينهم. بعد كده نشوف خلف الكواليس ايو سكاي بتقول لبيانكا بالير انت ازاي هتلعبي كايري سين وهي اصلا مش سليمه. فبيانكا بالير قالت انا ما اخترتش كده، هم اللي حطوني في ماتش ضدها، ولو هي مش هتقدر تلعب ايه رايك تلعبيني انت يا ايو. بعد كده نروح لماتش على القاب التكتيم ما بين الابطال جاجمنت داي فين بالر وجيدي ماكدونا ضد نيو داي. وشفنا اثناء الماتش دخول جاجمنت داي علشان يساعدوا بالر وماكدونا، فجه من وراهم على طول فريق ال WO وبداوا كلهم يضربوا في بعض. طلع بعدها كوفي كينغستون على الحبل الثالث ونط عليهم كلهم وهم بره الحلبة. شفنا اكزيفير وودز بيعمل تثبيت سريع لجيدي ماكدونا، لكن الحكم ما كانش موجود في الحلبة، خرج بره يتعامل مع اللي بيحصل بره الحلبة. بعد كده شفنا في الاخر بيفوز فين بالر وجيدي ماكدونا بالماتش. شفنا بعد الماتش ان اكزيفير وودز متضايق، اللي بيقول لكوفي كينغستون انت ازاي تخرج وتنط بره وسايبنا انا هنا في الماتش، احنا خسرنا الموضوع ده او خسرنا الماتش بسبب اللي انت عملته، انت ليه كل مره تعمل كده؟ ومتضايق جدا اكزيفير وودز من كوفي كينغستون. فشكلها الانفصال قريب في النيو داي، هينفصلوا قريب للاسف، وانا مش عايز كده بس اعتقد انه قرب انفصال نيو داي. بعد كده نشوف QR كود من وايت 6 بيقولوا ان انت ما بتتكلم احنا بنتابع، واحنا شايفينك يا اخ وعارفين اللي بيحصل لك وهنساعدك لما تحتاج مساعده. فهل هم بيتكلموا عن برون سترومان؟ اعتقد ان هم بيتكلموا عن برون سترومان، لان مين في الروستر يقولوا له يا اخ؟ لان بيقولوا يا براذر، فمين هيقولوا له يا اخ اكتر من برون سترومان؟ لانه اصلا كان في الوايت فاميلي، فيعتبر هو اخوهم. فاعتقد ان هم بيحاولوا يضموا برون سترومان لوايت 6. بس السؤال هنا لو برون سترومان رفض، هل هيبقى العدو بتاعهم وهيكون المنافس التالي ليهم؟ جاوبوا لي تحت في التعليقات على السؤال ده، وهل اصلا هم بيتكلموا عن برون سترومان ولا لا؟ يا ريت تكتبوا لي تحت في التعليقات. بعد كده نشوف خلف الكواليس كوفي كينغستون بيقول ان انا محتاج اشوف اكزيفير وودز فين، فراح لقى اكزيفير وودز بيقول لي ال WO انتوا ايه اللي خرجكم بره اصلا ومين قال لكم ان انتوا تيجوا؟ فكوفي كينغستون قال له انا اللي قلت لهم يجوا. فاكزيفير وودز بيقول له انت ليه بتطلب منهم المساعده؟ احنا من امتى اصلا بنحتاج مساعده حد؟ من زمان واحنا مش محتاجين مساعده من حد. فكوفي كينغستون قال له احنا فعلا ما كناش بنحتاج مساعده زمان من حد، لكن الكلام ده لما كان معانا بيج اي، لكن دلوقتي ما فيش الا انا وانت بس. فاكزيفير وودز قال له معنى كده انت بتقول ان انا مش كفايه معاك؟ انت رايح قايل خطه الماتش لي ال WO وانا صديقك اللي معاك في الماتش ما اعرفش الخطه ايه؟ ومتضايق جدا اكزيفير وودز. فهي شكلها خلاص يا جماعه رايحه لانفصال النيو داي قريب، ومش يعني مش هتفاجئ لو الانقلاب جه من كوفي كينغستون مش من اكزيفير وودز، لان لو اكزيفير وودز كان عايز يعني يتقلب على كوفي كينغستون كان عمل من زمان، لان من ايام كارين كروس ما هو كان بيحاول يلعب في دماغه لكن في الاخر برضه مرضيش. فلو كان عايز يعمل كده كان عمل. اعتقد ان كوفي هو اللي هيقلب على اكزيفير وودز، ده اللي انا شايفه بصراحه. ممكن نشوف في الاخر انفصالهم، وفي الاخر خالص ممكن بيج اي هو اللي يرجع علشان يوحدهم تاني مع بعض. فده السيناريو اللي انا شايف العداوه دي او القصه دي رايحه ليه. لكن بصراحه ما اتمناش ان نيو داي ينفصلوا، يعني عارف ان هو رايحين لانفصال، لكن بصراحه ما اتمناش، لان هو الفريق الوحيد اللي شفناه يعني تاك تيم الفتره اللي فاتت ما انفصلش وما حصلش اي عداوه ما بينهم. فقلت لكم هيبقى موضوع كبير لو انفصلوا. بعد كده نشوف برومو من برونسون ريد بيقول ان انا هخلص قصتي النهارده معاك يا برون سترومان، والقصه دي هتنتهي وانت الضحيه فيها. بعد كده نروح لماتش ما بينهم برون سترومان ضد برونسون ريد. وقبل الماتش ما يبدا شفنا الحبل الثالث بتاع الحلبه بيتقطع بعد ما
برون سترومان ضرب برونسون ريد فيه. وشفناهم بينزلوا تحت جنب الحلبة وكسروا الحاجز اللي جنب الحلبة، بعد كده رجعوا مشوا خلف الكواليس وبيكملوا ضرب في بعض هما الاثنين، كسروا ترابيزة ورا، قلبوا عربية جولف، دخلوا في قلب حيطة. بصراحة أنا مستمتع جدا بالعداوة دي وعجباني جدا. وعاملة برونسون ريد وبرون سترومان حطهم اوفر هما الاثنين، مفيش حد بيجي على حد، هما الاثنين طالما بيدمروا في بعض في نفس الوقت كل اسبوع، فمعنى كده ان هما الاثنين بيتبنوا بشكل اقوى مع بعض. فبصراحة عجبني جدا العداوة دي، ومتحمس ليه ماتش نهائي ما بينهم اللي هيفصل او هينهي العداوة. ده المفروض ان هو يكون ماتش يعني خارق للطبيعة، فمتحمس اشوف ايه اللي هيحصل في العداوه دي بعدين. بعد كده نشوف لودفيج كايزر خلف الكواليس بيروح لادم بيرس وبيقول له انت عملت ايه؟ حددت منافس لي جونتر ولا لسه؟ فقال له انا لسه قلت لكم ان انا بشوف حد بدل سامي زين اللي جونتر مش عايز يلعبه. شفنا سامي زين بيدخل للحلبه وبيقول اني انا شفت بريت هارت كان موجود الاسبوع اللي فات وعايز ابقى زيه، وعلشان ابقى زيه لازم اكون بطل عالم، لكن مش عارف اكون بطل عالم، والبطل بتاعنا دلوقتي هو عمال يرفض المحاولات بتاعتي كلها ان انا بقدمها له علشان نلعب مع بعض. وبيتكلم طبعا على جونتر. شفنا بعد كده دخل لودفيج كايزر وبيقول اني سامي زين انت ازاي بتتكلم عن جونتر كده؟ لان سامي زين قال على جونتر ان هو اعتقد انه خايف مني عشان كده مش عايز يقبل الماتش بتاعي. فلودفيج كايزر بيقول لسامي زين ازاي جونتر هيخاف منك؟ ده هو بيحميك من اللي هيحصل لك لو واجهته. فسامي زين قال له انت ليه اصلا بتتكلم عن جونتر؟ هو مش محتاج لك اساسا، وانت كمان مش محتاج له بصراحه. فدخل جونتر وقال انا هرد على التحدي بتاعك يا سامي كمان شويه، لكن عايز اسال يعني لودفيج كايزر سؤال، هو في حاجه انت عايز تقولها لي؟ لودفيج كايزر ضرب سامي زين، وشفنا جونتر بيقول لي سامي زين ردي على التحدي بتاعك مستمر، وهقول لا. فخرج جونتر وشفنا في الاخر سامي زين بيضرب لودفيج كايزر وعمل له هالوفا كيك. موضوع ان جونتر بيرفض ماتش سامي زين بيتعارض مع اللي قاله قبل كده اول ما كسب اللقب، وقال ان انا يعني هخلي اللقب ده هرقيه وهعلي من الليفل بتاعه زي ما عملت مع لقب القارات. فازاي بيقول ان انا هعلي من قيمه البطوله دي وانت بترفض كل المحاولات اللي بيعملها سامي زين؟ فالمفروض ان انت طالما واثق من نفسك وطالما عايز تخلي يعني ليجاسي جامده للبطوله دي معاك، المفروض ان اي حد يعني يدخل يطلب منك ان هو يلعب على اللقب وافق على طول واغلبه. هو ده الطريقه الوحيده زي ما كنت بتعمل مع بطوله القارات. لكن مش شايف حاجه واقعيه في رفض جونتر للعب سامي. لكن هي في الاول في الاخر قصه انا عارف، بس هنشوف في الاخر ايه اللي هيحصل. اكيد هم في الاخر برضه هيلعبوا بعض سامي ضد جونتر، ومعروفه يعني ان سامي هيخسر الماتش، لكن كويس ان هنشوف سامي في عداوه على بطوله عالم. بعد كده نشوف خلف الكواليس ليف مورجان جات لي دايما بريستو بتقول له ان الموضوع ما كانش صعب بالنسبه للجاجمنت داي علشان هم يختاروني عليك انت وريا ريبلي. فدايما بريستو قال لها روحي ودعي دومينيك ميستيريو علشان لما احط ايدي عليه مش هيبقى منه حاجه. بعد كده نروح لماتش ما بين بيانكا بالير ضد ايو سكاي، وشفنا في الاخر فوز ايو سكاي بتثبيت سريع. بعد كده شفنا برومو من امريكان ميد بيقولوا ان انتوا كنتوا فاكرين ان احنا خلاص انتهينا، احنا لسه موجودين ومش بنستسلم واحنا بنعمل تاريخ. فخلاص عداوتهم انتهت مع وايت 6، وهنشوف مين اللي هيعملوا معاه عداوه الفتره اللي جايه. بعد كده نشوف خلف الكواليس برومو من لودفيج كايزر بيقول ان انا اتكلمت مع ادم بيرس وهلاعب سامي زين الاسبوع الجاي، وانت يا سامي زين بتتكلم وعايز تتكلم عن تاريخي، انت هنتكلم عنك انت و يعني اعز اصدقائك كيفن اوينز، وانت كنت بتقلب عليه علشان انت غيران منه وعشان هو خد القاب عالم وانت لا، وانت عمرك ما هتبقى بطل عالم يا سامي. بعد كده اعلنوا ان عرض الرو الجاي هيكون في ماتش ما بين طبعا لودفيج كايزر ضد سامي زين، وماتش بطوله لقب القارات ما بين البطل برون بريكر ضد جاي اوسو. والاسبوع الجاي في عرض الرو هيرجع درو ماكنتاير علشان يرد
يرد على اللي قاله سي ام بانك النهارده. بعد كده نشوف خلف الكواليس إيليا دراجونوف بيقول لجاي اوسو اتمنى لك التوفيق في الماتش بتاعك الاسبوع الجاي ضد برون بريكر. بعد كده مشي جاي اوسو، جوهم جاجمنت داي لإيليا دراجونوف، وفين بالر قال لي إيليا ان انا شفناك واقف مع جاي اوسو فانت جديد هنا وخلي بالك انت بتصاحب مين. فإيليا دراجونوف قال لهم ان انا بحترم جاي اوسو وبحترم ريا ريبلي وبحترم داميان بريست وده كل اللي اقوله لكم. ففين بالر قال له احنا بس المره دي بنحذرك والمره الجايه مش هيبقى فيه تحذير. في تلميح ممكن ما بين إيليا دراجونوف ضد فين بالر، واتمنى بصراحه انهم يعملوا ماتش ما بينهم. الماتش هيبقى عالمي ما بين إيليا دراجونوف وفين بالر، فبصراحه اتمنى انه يحصل. ممكن يحصل فيه مثلا سرفايفر سيريز وور جيمز، ممكن حاجه زي كده. بعد كده نروح للمين ايفنت، ماتش ما بين داميان بريست ضد دومينيك ميستيريو. شفنا اثناء الماتش ان ليف مورجان شدت رجل دومينيك ميستيريو وحطتها على الحبل وهو بيتثبت. بعد كده جت ريا ريبلي وضربت ليف مورجان على ترابيزه التعليق، وشفنا داميان بريست بيضرب في كارليتو، وقدر في الاخر داميان بريست ان هو يعمل الفينش ويفوز بالماتش على دومينيك ميستيريو. بعد الماتش ما خلص شفنا الجاجمنت داي بيطلعوا او بيخشوا للحلبه وبداوا يضربوا في داميان بريست، وليف مورجان ضربت في ريا ريبلي. شفنا جاي اوسو بيدخل علشان قبل ما يدخل للحلبه ياخد سبير من برون بريكر ويكملوا جاجمنت داي ضرب في بريست وريا ريبلي، وينتهي عرض ماندي نايت رو على كده. كان يعني لقطه كويسه ان المين ايفنت يكون فيه الجاجمنت داي وفي نفس الوقت بيحطوا العداوه بتاع بريكر وجاي اوسو بتاع لقب القارات برضو حطوها في المين ايفنت، فكانت نقطه كويسه ان نشوف الاثنين بما اني جاي يعني صديق لريا ودايما بريست، فقالوا انه احنا نضم القصتين مع بعض ونخليهم في المين ايفنت. فعجبتني النقطه دي جدا. نقطه الجاجمنت داي اعتقد انه هيفضلوا يستمروا في السيطره بتاعتهم في خلال العروض الاسبوعيه لحد ما يجي باد بلاد علشان يكون في النهايه بتاع العداوه ممكن ما بينهم، ولو مش نهايه العداوه اكيد هيتظبطوا في العرض ده يعني. فكان عرض كويس النهارده، عرض الرو. كنت اتمنى اقوى بس بصراحه كان عرض كويس. اي نعم ما جاش زي العرض اللي فات لان كان طبعا سيزون بريمير، فكان بصراحه عرض 10/10 الاسبوع اللي فات، لكن الاسبوع ده اي نعم مش بنفس القوه لكن مش وحش. فتقييمي لعرض ماندي نايت رو الا نادي هو 7/10. قولوا لي رايكم تحت في التعليقات، وما تنسوش تتفرجوا على باقي الفيديوهات على القناه. وبس ده كل اللي عندي لفيديو النهارده. اتمنى تشترك في القناه لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو. كان معكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.